اليوم إن شاء الله نقدم لكم وصفة ضد السعال وضد الحساسية. نحكمو بصل أحمر ونرابوه ونعادن تاعه، نعصروه مليح ونخلطوه مع العسل الحر، نديروه في كاس ونخلطوه ونشربو خاصة في الليل بحبذا كان هناك التكرار. وهناك وصفة كذلك بالنسبة للناس اللي عندهم التهابات في العين والحساسية تاع العين، تحكم بصلة حمراء وتغرس فيها هاد المرود تاع العين وتتكحل بيه، يعني 3 أيام، ديرها غير في الليل. الحمد لله بإذن الله هذه وصفة مجربة، مداني واحد الأخ جزاه الله خيرا، مبغيتش نبخل بكم عليها، ومرحبا بكم في القناة تاعي. شكرا.